واش ما بغيتيش تداوي ذكرك؟ بغيتي حتى الشيخات ولا يغني عليك؟ عاد باش تعرف راه المعنى عليك. بداو يغنيو عليك في العراسات، ويغنيو عليك في القهاوي، ويضربوا عليك الدريات المعاني. وفهم المعنى، كلامي راه معنى ماشي غنى. بدا تغني عليك الدريه صاحبتك، بدا تقول ليه والطالب الطالب هذا الهواق، وهذا الراجل عدي راه الزب ديالو الواق، وما بقاش عنده الحواق، وبقات عنده غاق الواق، وإلا عولتي على الطالب يعطيك الدواء ديال الحواق، راه المرا غتولي عليك التحواق، والله صحيبي ما عنده الدواق، وإلا بغيتي الدواء ديال الحواق عيط للشريف حسن العشاب دابا، والنمرة ديال الشريف حسن العشاب راه هي 06 64 21 21 25. والزيت ديال الحواق ها هو دابا، وصفة مجربة، دهن زبك يقيم ليك وعلى حسابي.